متى التاني؟ في البداية بعد ما رتبت أموري فتحت موقع الطيران اللي حاجز عليه وسويت تشيك إن عشان أسرع لي في المطار. بعدها تذكرت إن كنت مخططة أشتري كم حاجة لإخواني كانوا مشتهينها من اليابان، فمريت على السريع السوبر ماركت اللي مقابل الشقة. أخذت زيت السمسم عشان بطبخ جيوزا إذا وصلت بيتنا في السعودية، وكمان أخوي الصغير حب يذوق الرامن أو النودلز اللي بطعم الميسو فشريت له كم حبة. وبعدها مريت الصيدلية اللي في نفس الوقت تعتبر سوبر ماركت لأنها تبيع مواد صحية وغذائية، وعندهم ركن للحلويات اليابانية الطازجة. وأنا رايحة علشان أشتري الدانجو وهو حلا ياباني تقليدي. في مرة صورته في السناب وشاف أخوي الكبير السنابة واشتهي ذوقه، فقلت بشتريه له يوم السفر عشان يكون طازج، بس الصدمة ما شفت الملون. بعد ما سكرت الشنط وتجهزت على الأخير انطلقت برفقة زوجي للمطار. قبل ما توجهني إلى محطة القطار عشان نروح المطار مرينا على البقالة وأخذنا لنا بعض الأشياء الخفيفة عشان ناكلها مشوار الطريق. المطار بعيد عن مقر سكننا قرابة 2 ساعتين، والقطار وسيلة مثالية للذهاب، لأن إذا رحنا بتاكسي سعر التوصيل عادي جدا يوصل 1500 ريال سعودي ما يعادل 370 دولار، ولكن بالقطار يكون حوالي 55 ريال سعودي يعني تقريبا 15 دولار، فأكيد بالقطار يكون أوفر. المحطة اللي متجهين لها تكون متصلة بالمطار، في مجرد ما نوصل لها نعتبر وصلنا المطار. هني في مكان صلاة دكان. واتجهت عشان أكمل إجراءات التشيك إن، ولكن الطابور كان طويل جدا وحسيت أبدا ما له داعي أنتظر، فقلت الأفضل نروح المصلى عشان الصلاة. وهنا دورة المياه عزكم الله، حبيت أرويكم على السريع بإيش تتميز دورات المياه في اليابان، وأنها تشتغل كلها بالأزرار. وأيضا أغلب الحمامات توفر خدمة التنظيف الذاتي للي حاب يعقم المرحاض قبل استخدامه. ولما رجعنا علشان نكمل إجراءات التشيك إن شفنا أن الطابور مرة خف والزحمة خفت، فمشت أموري بسرعة الحمد لله. طبعا إلى الآن ما انفتحت السياحة في اليابان، وعلشان أقدر أرجع اليابان أعبي هذه الورقة بحيث أن تتلزق عندي في الجواز وتكون بمثابة الإذن إلى الدخول إلي لليابان مرة ثانية.
لما دخلت الطيارة واكتشفت أن الكراسي اللي جنبي كلها فاضية، كانت بالنسبة لي سعادة لا توصف، لأن مشوار 12 ساعة في الطيارة بيكون جدا مريح إذا الشخص قدر أنه يرتاح بالكراسي اللي جنبه كلها. وبعد طيران استغرق 12 ساعة وصلت الحمد لله إلى مطار حمد الدولي بقطر، وكان عندي ترانزيت مدته 10 ساعات. وصراحة ما عرفت إيش أسوي في ال10 ساعات، أغلبها كانت نوم وانتظار نوم وانتظار، ومرة استمليت فيها وما حسيت إنه كان عندي شيء يشغلني، لكن الحمد لله مر الوقت. وبعد انتظار دام 8 ساعات تم الإعلان عن بوابة الإقلاع إلى الدمام، واتجهت إليها. لكني لاحظت في نص مطار حمد الدولي هذا المجسم اللي عبارة عن دب وفوقه زي الأباجورة، وما فهمته صراحة. فاللي عنده معلومات أو فكرة عن هذا التمثال يكتب في الكومنتات تحت ويفيدنا، لأنه جدا أثر فضولي. صراحة كان شعوري وأنا راكبة الطيارة اللي تكون مباشرة إلى السعودية مختلف تماما، لأن حسيت إنه خلاص هذه الخطوة بس وبوصل البلد. ومن أول ما لمحت أرض السعودية من نافذة الطيارة حن قلبي، وحسيت عن جد إن أرض الوطن وجو الوطن غير، والاشتياق لهم يكون غير. وكانت أصعب فقرة بالنسبة إلي انتظار استلام الشنط، لأنه كان زحمة وانتظرت واجد، فكان قلبي يبغى بسرعة يخلص من هذه الأمور عشان أقابل الأهل. الحمد لله قابلتهم. بابا じゃあ今回の日本語チャレンジを始めます。全部の言葉はこのビデオに関する言葉です。1番目、空港、空港。2番目、飛行機、飛行機。3番目、家族、家族。よく考えてコメントの方に書いてくださいね。最後まで見てくれてありがとう. شكرا للمشاهدة حتى النهاية. لا تنسوا اللايك والسبسكرايب وتعليقاتكم تساعدني جدا، ولا تنسوا تشوفوا الفيديوهات السابقة. جاء متى